لما تسمع واحد يقول لك الامير عبد القادر المغربي مثلا، ترمي روحك من cinquième étage يعني. بومدين اليوم، بومدين اليوم، صباح صباح بومدين. اليوم بومدين، كريستيانو، ميسي، كاع حتى مغاربه. تبون كاع. حتى تبون قال لك من مواليد مش عارف وين. فمعليش، des fois ça ne dérange pas. وبعدين الراي العالم باسره عارف، يصير تاعهم الكسكس، تاعهم القفطان، تاعهم خلاص يا سيدي، راهو ليكم كل شيء. يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ خويا، كيما يكون عندك كيما واحد الداب خالد هذاك، bien sûr يقولوا لك تاعنا الراي. هذا اللي فلاشيه. تزوجوا كاع يا حفيظ، يا حفيظ، بهدلونا يا خويا العزيز. هذاك غير يديوه هذاك علاه. ولكن الراي تاعنا شئنا ام ابينا بدا قبل الشاب خالد وبعد الشاب خالد، مازال موجود ومازال يبقى موجود. الراي تاعنا ياك هو غنى باللي الراي خارج من بالعباس، صح؟ هو اللي غنى. هو.